خطتنا كانت نعيش 3 سنين بالإمارات، بس مثل الكل غيرنا رأينا وبقينا هون. Alright, Peyton, do you want to crack the rest of the eggs? الوطن بالنسبة لي يعني العيلة، وإنك تعيش مع يلي بتحبهم. كان بدنا جنينة، مسبح، الأشياء المهمة للولاد. وتعرفنا هون على عيال أهالي وولادهم، دائماً نجتمع كلنا سوا. فقررنا نضل ونستقر، نأسس بيتنا ومستقبلنا هون.